الإسكندرية تغرق. شاهد ما حدث في محافظات مصر نتيجة للأمطار الغزيرة. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم أحبابي في خبر ومعلومة جديدة من قناة أحداث وعروض مصر. شهد يوم الجمعة سقوط أمطار غزيرة على معظم أنحاء الجمهورية، مما أدى إلى غرق الكثير من الطرق والمنازل نتيجة لتراكم مياه الأمطار وتكدسها. وإليكم بعض المشاهد مما حدث يوم الجمعة. زي ما احنا شايفين ارتفاع المية قد ايه في الشوارع بسبب المطر. المشهد اللي احنا شايفينه ده كان بالليل، يعني الامطار استمرت من الصبح لحد بالليل، وده اللي خلى الشوارع تغرق تماما. وطبعا كمية المية كانت اكتر من قدرة استيعاب شبكة الصرف، فاتجمعت في الشوارع. بصوا الشارع بقى عامل ازاي بعد فترة صغيرة من المطرة. دلوقتي هنشوف اغرب مشهد ممكن تشوفوه، يمكن ما بيحصلش غير في مصر بس. زي ما احنا شايفين ده لودر بينقل الناس من جنب الطريق للجنب التاني، والله احسن من الكباري والانفاق. بس كده طبعا تفرق. ايوه خدت الشكوى يا جدع انت ايه؟ جدع انت ايه ده الطريق؟
وده شارع تاني غرقان خالص من المطرة، وشايفين العربية ماشية ازاي، كأنها ماشية جوه البحر. دي برضو منطقة تانية بالليل، ولا زالت الأمطار مستمرة، وزي ما احنا سامعين صوت المطر عامل ازاي. شايفين كثافة الأمطار عاملة ازاي، وهو ده اللي بيعمل المأساة اللي احنا فيها كل سنة. ايه يا عم ده يا عم فين؟ كنتم من الظالمين. بصوا الشارع عامل ازاي، والقهاوي حاجزة المية عشان ما تدخلش جوه المحلات، والمية ماشية زي ما يكون نهر مش طريق. اللهم صيبا نافعا يا رب. احفظ بلدنا من كل شر ومن كل سوء. وطبعا مش هقول لكم ان لو عجبكم الفيديو ما تنسوش اللايك والاشتراك والشير على اوسع نطاق، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.